السلام عليكم يا بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد كما كتشوفوا في العنوان. هذا الفيديو غادي نهضر لكم على واحد جوج حاجات اللي توصلت بهم، ما خديتهمش بالفلوس ديالي وغير توصلت بهم. وثاني حاجه هو اللي غادي نوري لكم الحاجه اللي من ميركادونا. قبل ما نبدا بغيت نقول لهذوك البنات اللي كانوا قالوا لي باللي ما صافيلو حرام، بغيت نقول لكم باللي ما صافيلو حلال، وانا ماشي غير كنجي وكنشري، وانتوما ما خاصكمش تبقاو تختاروا الحاجات اللي ما عارفينش، غير كتجيو كتهضروا وكتقولوا باللي سميتو. بحال شايفيني انايا مثلا من اسرائيل ولا من ما عرفت من الجابون، غير كنجيو كناكل. بالنسبه للناس اللي غيقولوا لي باللي فيها 471 ما عرفتش داكشي، ما فيهاش هذاك الرقم، وباللي فيها واحد الرقم حلال، واللي فيها غير جوج كودات، هذوك جوج كودات حلال. غادي نخلي لكم واحد الطابلو هنايا اللي غادي يبان لكم داكشي ديال اللي سميتو ديال اللي سميتو دوك الكودات اللي كيكونوا حرام، وانتم غادي تشوفوا غادي تسميتو. وانا غادي نوري لكم الكودات اللي كاينين في مسافيلو اللي كاينين في مسافيلو، وغادي تشوفوا داك وغادي تشوفوا هذيك الطابله اللي غادي نوري لكم اللي فيها كودات حرام. واستعملت حتى ديك الابليكاسيون ديال التليفون اللي وريت لكم، حتى هي غادي نخلي لكم هنا واحد كابتوره دي بانطايا اللي غادي تشوفوا باللي بينات لي واحد الكود حلال. المهم بالنسبه للناس الاخرين اللي كيبقاو يقولوا لي انتيا كتكثري في ميركادونا، مرتين بميركادونا شتي ديري طفي داك التليفون، طفي داك المشقوف، طفي داك البيسي وما تدخليش عندي، ما تجيش تمرضيني وما تجيش تقولي لي داكشي اللي غادي ندير انا. الحاجه اللي كتفقصني هي يجي شي واحد يقول لي اشنو ندير انا، اشنو كتكون انتي بالسلامه باش تجي تقولي لي اللي غادي ندير انايا. والحاجه الاخرى هو واحد الويل اللي جات وقالت لك باللي كتسب وجايه كتفنطز علينا تما كينبسبنيو ليا بحال حنا جهاله بحال كنتيا. بالنسبه ليا انايا واحد نكون انا مغربيه وانتي مغربيه وتجي تهضري ليا بسبنيو ليا، هذاك بالنسبه ليا كاع ماشي بنادم كاع. يعرفني انا مغربيه ويهضر لي انا بلغه اخرى، مالك ما عندكش لسانك، ما عندكش لغتك. عارفاني انا مغربيه، هضري غير بالمغربيه، ما تبقاش تعوق علينا، راه حتى حنا راه عارفينها وقاريين داكشي اللي ما قاريه نتيا. جايه قايله لك باللي ما عرفت شنو كتزمر تما، قالت لك سمحوا لي على هذه الكلمه اللي غادي نقول لكم، ميركا كوخونيس. سمحوا لي حيت غنقول لكم هذه الكلمه باش تعرفوا باللي الناس تشوفوا النيفيل ديالو فين كيوصل. وجاي كبه فيا السم ديالها كامل، شوفي شنو طرا ليها مع راجلها ولا مع ما عرف شنو فقسها تما كاين، جاي تكب فيا السم. ما كتعجبكش ميركادونا، ايوا حتى يفتح باك شي سوبر يسميه بشي سميه اخرى واجي يقولي لي باش نجي نتقدا فيه. المهم الا فتح باك شي سوبر من غير ميركادونا جيبوا ليها ليا. راه ميركادونا هي الحاجه اللي كاينه كنشريو فيها انايا. فين بغيتيني نجي نشري عندك مثلا، ايوا باز. المهم دابا غادي ندوز نوري لكم الحاجه اللي توصلت بها البنات. هي هاد الجوج اتاي هادو اللي كاين، واحد اتاي اللي كتشربيه بالليل وواحد اللي كتشربيه بالصباح. المهم هاد اتاي هذا قال لك باللي كيضعف وكينقص الكرش. انا صراحه ما غاديش نشربو حيت انا اصلا ضعيفه، ما غاديش نشرب شي حاجه باش نضعف، يعني دابا انا ما محتاجاش نضعف. المهم حيت الناس بزاف كيقولوا لي باللي عافاك حسنا ورينا شي حاجه اللي كتضعف. نقول لكم باللي هاد اتاي يقدر يدير لكم شي حاجه. انا غنخلي لكم في تحت داك اللاصي اللي تقدروا تدخلوا فيه الا بغيتو تشريو هاد اتاي هذا. فيه جوج، فيه هذا قال لك يعني في 28 يوم تقدري تشوفي الريسولطا ولا تقدري زعما تشوفي التغيير. المهم هذا البنات دايرينو بهذا الصغير هذا باش تبقاي تشربيه في الليل، وهذا الكبير هذا تبقاي تشربيه في النهار. هذا تشربيه في الصباح، يعني في الوقت الفطور ديالك مع الصباح تشربي هو داير بحال اتاي.
وفيه داك فيه فواكه. بالنسبه لي انايا صراحه ما جربتوش مازال محلول وما غاديش نجربو وما غاديش نشربو. انا المهم غير وريتو لكم باش نتوما يعني البنت اللي باغيه تضعف ولا باغيه تنقص الكرش يقدر هذا ينفعها، ولا شراتو جرباتو ودار ليها شي ريزولطادو ولا اعجبها تخليه في تحت الفيديو هذا باش البنات الاخرين يستافدوا. انا غير وريتو لكم حيت انا ما غاديش نشربو. المهم هذا البنات باللي هما فيه غير عشوب، يعني ماشي شي حاجه شي ماده كيماويه ولا شي حاجه، غير اتاي بالعشوب. فيها العشوب، فيها النكهه ديال الفريز، فيها النكهه ديال بينيا ولا ولا الاناناس، وفيها حتى واحد الفواكه اخرى بحال مثلا توت الارض وشي عشوب اللي هما طبيعيين 100%. المهم هادو البنات هادي كتجي فيها ديك 35 غرام، هاد الصغيره هادي، وهادي الكبيره 56 غرام. المهم هذا البنات قالوا الناس اللي جربوه، الا بغيتو تعرفوا عليه اكثر واكثر بالناس اللي جربوه خذوا هاد السميه هادي ديالو وقلبوا عليه، غنخليها لكم هنايا، وقلبوا عليه في يوتيوب بالنسبه للناس اللي فاتوا جربوه. غادي تشوفوا التجربه ديال الناس اللي شربوا هاد اتاي واش صدق ليهم ولا لا. المهم هاد اتاي هو راه مشهور كاع عند اليوتيوبر اللي كاينين في اسبانيا امريكا، يعني في جميع الدول شراو وجربوه وداروا حتى التصاور قبل كيفاش كانوا وبعد كيفاش كانوا. وكاينين الناس اللي جربوه ما عجبهمش، يعني كل واحد وهو. انا غير جيت نساعدكم ونوري لكم باللي هذا توصلت به وكيضعف وكينقص الكرش. اللي قالوا عليه بزاف هو انه كينقص الكرش، واخا كينقص لك حتى شويه الوزن. المهم هذا البنات الثمن ديالو يكون كيدير بديك 40 اورو هكاك، ولا ما بقيتش عاقله، ولا 39 اورو. وغادي نخلي لكم الروابط لتحت باش اللي بغات تشري. ثاني حاجه البنات اللي غنوري لكم هو هاد السيره هذه ديال ميركادونا، اللي كانوا دائما فاش كنمشي نجيبها في ميركادونا مره كتبان ليا، مره كنلقاها طارت، يعني ما كايناش. هاد السيره هذه البنات اللي في الغوز دايره، كتشوفوها دايره بحال هكا ديال بييلي سينسيبلوس، وكتجي فيها 250 ملل. وهذه البنات ماشي ديك اللي كتسخنوا هكا فوق البوطه، هذه كتسخن بميكروونداس، يعني كتسخنيها وتما حيت كتجي من الداخل دايره بحال هكا، حيت كما كنعرفوا ميكروونداس ما تقدريش ديري فيها لا حديد. المهم كيجيو فيها 10 ديال البانداس، كيجيو فيها هادو اللي تقدري تحيد، حيت هذه كتحيد بالبانداس وكتحيد يعني بالنسبه للناس اللي عندهم البشره ديالهم حساسه بزاف بحال ديالي ننصحهم ياخذوا هذه اللي داير هذا الطارو هذا اللي كيجي ديال الميكا، حيت كما كنعرفوا ميكروونداس ما كيكونش، ما تقدروش تحشيو فيه لا حديد لا الومنيوم لا والو، داكشي على دايرينو هكا، وكيجي فيه واحد اسباتولا ديال الخشب اللي فاش تقدري ديري. المهم هذا فاش كديرها في الميكروونداس كتخليها ديك 3 ديال الدقائق. المهم ملي كتخرجيها من الميكروونداس ما ديريهاش ديك الساعه، مازال خليها حتى تبرد، تجيو يعني باش تخرجوها تكون سخونه وديروها الجلد ديالكم راه غادي تحرقكم، خلوها حتى تبرد وبقاو غير بشويه هكا هزوا هاد العصا هادي وبقاو ديروها هزوا بها هكا شويه وبقاو قيسوها من العصا بصبعكم باش ما تحرقكم. فاش كتكون بارده ديروها. هذه البنات راه كتقدر دير في سونا بيكيني، يعني ديك سونا سميتو، وتقدري ديريها في الكرش، تقدري ديريها في الرجلين، تقدري ديريها في اليدين، تقدري ديريها في المناطق اللي بغيتي. وهذا كما كنعرفوا هذا الغوز هذا دائما كيقول باللي ديال ديال البشره الحساسه. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم ونتمنى نكون فدتكم. ولا عجبك الفيديو ديروا لي بزاف ديال لي لايك، وشكرا بزاف حتى المره اخرى ان شاء الله. بسلامه.